ليش هيك ما عم تزبط معي؟ أنا عم حاول سويها بسرعة بس هي ما عم تزبط معي، ما عم تزبط معي ليه؟ رح اسويها بسرعة، لازم بسرعة بسرعة بسرعة. أوه طقت. ليش ما زبطت معي؟ مع اني انا سويتها كثير بسرعة. ليش؟ لازم شوي شوي، مو بسرعة. شو يعني؟ لازم انا لما بدي ساوي شغلي ساويها شوي شوي، ما لازم ساويها بسرعة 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 بسرعة. بس بلكي ما لحقت انا حدا يقول لي ساوي هاي الشغلة، لازم اكتب الوظيفة او لازم روح على ال market، ما لازم روح بسرعة بسرعة بسرعة. احيانا فيني روح بسرعة بسرعة، بس مو كل الايام لازم اركض اركض وساوي شغلات اسرع اسرع اسرع. فينا نساويها شوي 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 شوي. نساوي الشغلات شوي شوي لأنه رح تطلع معانا أحسن نتيجة. لما بنعمل الشغلات بهدوء بتصير الشغلات wow.